الحمد لله، يعني هذه هي يعني نادي الوداد، واللي يلعب في نادي الوداد لازم يكون عنده يعني معلومة ويكون عنده شيء ان احنا لازم ديما نكونوا متصدرين المجموعات في Champions League، ان احنا لازم نكونوا يعني ديما متصدرين وديما الاولين. دابا نركزوا في البطوله، عندنا ماتش حتى هو صعيب، وبعدها نركزوا في الماتش اللي ما يكونش سهل حتى هو ضد بترو في انغولا، حتى هو هذاك الماتش هو اللي ياكدنا يعني منصة المجموعة باش نخشوا الدور الثاني وحنا متصدرين. واولا مبروك علينا الفوز هذا اللي صراحة غيعطينا واحد الاريحيه اكثر، يعطينا واحد ال confiance اكثر. فرجع المباراة الحمد لله، يعني قدرنا نديروا جميع زعما الطرق باش نوصلوا للهدف، باش نديو 3 points اليوم. داكشي اللي تأتى علينا، كنتمنى ان شاء الله نكملوا في مسار ديال النتائج الايجابية ان شاء الله، وفي التطور باش في المباريات القادمة نكونوا احسن ان شاء الله. وبالفعل كي المباراة ما كانت سهلة امام فريق اللي تا هو ما خصوش يخسر، ما donc كيلعب بجميع الحظوظ ديالو. حتى حنا بدورنا قدرنا نجيروا المباراة كيف قلتي، première mi-temps ما قدرناش، mais عرفنا واش غتحل المباراه، قدرنا نكملوا، قدرنا ناسيستيو باش نوصلوا l'adversaire. فالحمد لله تاتانا الهدف اللي غالي، 3 points اللي غالية في هذا الوقت هذا. donc كيف قلتي العياء صراحة كاين العياء، كاين تراكم ديال المباريات. كنتمناو ان شاء الله نكون كلشي واجد، لاعبين اللي جميع l'effectif يكون واجد ان شاء الله باش يدخل يقضي كيف كنقولوا، ونتمنى ان شاء الله نتمنى نكملوا في هذا المسار ديال النتيجة.